بتدور على جهاز ومش عارف تشتري ايه بالظبط، محتار بين اختيارات كتير وخايف تشتري حاجه وما تسدش معاك؟ في اسئله كتير الناس بتسالها وهنحاول نجاوب عليها في الفيديو عشان جايبين لك في العرض ده اجهزه ورك ستيشن من اول الجيل الرابع لغايه الجيل التاسع، واجهزه هتناسب كل الاحتياجات. يعني ولنفرض ان انت عايز جهاز للتصفح او للجيمز او للبرامج الهندسيه او للبرمجه، لازم تركز جدا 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 في الحاجه اللي هتختارها، لان انت مش هتشتري كل يوم، لان كل الاختيارات المتاحه في السوق موجوده في الفيديو ده. انا ايمن عزب ودي قناه AI Store Computer Service. بسم الله والصلاه والسلام على رسول الله. لو اول مره تشوفنا فاحنا بنقدم اقوى محتوى عن بيع الاجهزه الاستيراد، وبنساعد العميل في انه يختار الجهاز الانسب لكل احتياجاته. ما تنساش تشترك في القناه وتعمل لايك وتفعل زر الجرس عشان ما يفوتكش كل العروض الجديده. وعشان الفيديو ما يطولش معانا النهارده ويطول على حضراتكم، احنا معانا 7 عروض. اول عرض معانا هو HP Z 230 تاور ورك ستيشن، وده وحش الاجهزه الاقتصاديه اللي الناس عايزه تبدا بيه. هو HP Z 230 تاور ورك ستيشن، عليه بروسيسور كور i7 من الجيل الرابع، رقمه 4770، 3.4 جيجا هرتز، وماكس تربو التردد بتاعه بيوصل لغايه 3.9 جيجا هرتز، بيبقى 4 كور و8 ثريد و8 ميجا كاش. بيكون عليه رامات 8 جيجا DDR3 وهارد HDD 500 جيجا وباور سبلاي فعلي 400 واط. وزي ما احنا متعودين مع بعض في القناه ان حضرتك بتشوف حاله الاجهزه داخليا وخارجيا وبنوصف المخارج. ومش بس كده، ده كمان النهارده هنضيف اضافه ونقول لحضرتك الجهاز ده يشغل معاك ايه، سواء جيمز او برمجه او تصفح او برامج هندسيه، واحنا بنوصف حاله الجهاز داخليا وخارجيا وبنوصف المخارج بتاعته. طبعا دي حاله الاجهزه الزد 230. طبعا الباور سبلاي بيكون عندنا 400 واط فعلي في نص الشاشه اهو، 400 واط. بيكون في كمان مدخل الهاردات ال6 بن لو عايزين نوصل كارت شاشه عالي. بيكون عندنا 4 سلوت رام نقدر نزود فيهم رامات مفيش اي مشكله، والجهاز بيشيل رامات لغايه 32 جيجا رام. عندنا كمان نقدر نوصل 5 هاردات، عندنا 5 ساتا نقدر نوصلهم. عندنا 2 بي سي اي اكسبريس نقدر نوصل فيها كارتين شاشه مفيش اي مشكله. طبعا دي حاله الاجهزه داخليا ما شاء الله بتكون حاله محترمه جدا جدا جدا، وزي ما قلنا حضراتكم اول ناس تشتغل على الاجهزه في مصر. نشوف حاله الجهاز من قدام. طبعا ده الزد 230، بيكون عندنا 2 يو اس بي 2 و2 يو اس بي 3 ومدخل السماعات، وبيكون في واحده منهم فاست تشارج. دي حاله الاجهزه من ورا، بيكون فيها 2 يو اس بي 2 هنا، وبيكون في مدخل اللان و2 ديسبلاي بورت، واللي ما يعرفش الديسبلاي بورت بيوصل جودته لغايه 4K. وطبعا بيكون مدخل الدي في اي، وبيبقى فيه 4 يو اس بي منهم 2 يو اس بي 2 و2 يو اس بي 3 ومدخل السماعات. طبعا حاله الاجهزه ما شاء الله حضراتكم اول ناس تستخدمها في مصر. وسريعا كده عشان الناس ما تتوهش مننا هنقول المواصفات من تاني. هو جهاز HP Z 230 تاور ورك ستيشن، عليه بروسيسور كور i7 من الجيل الرابع، رقمه 4770، عليه رامات 8 جيجا DDR3 وهارد HDD 500 جيجا وباور سبلاي فعلي 400 واط. والجهاز ده فقط وحصري لعملاء شركه AI ب 4800 جنيه بس حتى نفاذ الكميه. والعرض الثاني اللي معانا هو على جهاز HP Z 240 تاور ورك ستيشن. بكده احنا نكون طلعنا بالجيل شويه وغيرنا الجهاز كمان. HP Z 240 تاور ورك ستيشن، عليه بروسيسور كور i5 من الجيل السابع، رقمه 7600، لان كل اللي موجود في السوق حاليا رقمه 7500 وكان موجود عندي والحمد لله اللهم لك الحمد خلص. كل الاجهزه المتاحه حاليا الرقم بتاع البروسيسور 7600. بس برضو يا جماعه ما حدش فيما بعد او بعد فتره يلزمني بالبروسيسور ده، لان البروسيسور ده نادرا ما بيجي. الكميه ما شاء الله اللي موجوده حاليا كور i5 من الجيل السابع رقمه 7600. البروسيسور ده بيكون 3.4 جيجا هرتز وماكس تربو 3.8، 4 كور و4 ثريد و6 ميجا كاش. البروسيسور ده ما شاء الله محترم جدا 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 جدا. عليه رامات 8 جيجا DDR4 وهارد HDD 500 جيجا وباور سبلاي فعلي 400 واط. وكمان الجهاز ده في ميزه جميله جدا انه فيه مدخل هاردات NVMe، واللي مش عارف الهاردات الNVMe هي التقنيه الاحدث في الهاردات. ونروح مع بعض نشوف الحاله داخليا وخارجيا ونوصف المداخل بتاعته. اجهزه الزد 240 طبعا بيكون الباور سبلاي 80 بلس بلاتينيوم و400 واط برده في نص الشاشه اهو زي ما حضراتكم شايفين. بيكون في مدخل ال6 بن بتاعه كروت الشاشه لو عايزين نوصل كارت عالي. بيكون عندنا 4 سلوت رام نقدر نوصل فيهم 4 رامات، بيشيل رامات لغايه 64 جيجا DDR4. عندنا بيكون 2 بي سي اي اكسبريس اللي هم هنا دول نقدر نوصل فيهم كروت شاشه. عندنا 2 ساتا هنا نقدر نوصل فيهم هاردات، وعندنا 2 ساتا هنا نقدر نوصل فيهم هاردات برضه.
غير مدخل الهارد الانفيمي زي ما حضراتكم شايفين. حاول اوضح بس الصوره لحضراتكم. نقدر نزود الهارد الانفيمي هنا اهو، السوكت بتاعه والهارد بيدخل بالطريقه دي وبيتربط بالمسمار الاسود اللي ورا دوت. تمام. طبعا الجهاز بيكون فيه 4 يو اس بي من قدام، منهم 2 يو اس بي 2 واحده فاست تشارج و2 يو اس بي 3 ومدخل السماعات. وحاله الاجهزه طبعا حاله محترمه جدا جدا جدا. مخارج الجهاز من ورا بيكون فيه 2 يو اس بي 2 ومدخل اللان و2 ديسبلاي بورت وواحده دي في اي، وبيكون فيه 4 يو اس بي 3 ومدخل السماعات. حاله الاجهزه ما شاء الله حاله محترمه جدا جدا جدا. وطبعا زي ما شفنا الاجهزه حالتها عامله ازاي ما شاء الله. حضرتك اول واحد يشتغل بالاجهزه دي في مصر. نعيد مواصفات الزد 240 من تاني. هو جهاز اتش بي زد 240 تاور ورك ستيشن، عليه بروسيسور كور اي 5 من الجيل السابع رقمه 7600، وعليه رام 8 جيجا دي دي ار 4 وهارد اتش دي دي 500 جيجا ومدخل هاردات انفيمي وباور سبلاي فعلي 400 واط، وكمان في مدخل الستة بن زي ما شفنا مع حضراتكم. الجهاز ده فقط وحصري لعملاء شركه اي اي ب 5500 جنيه بس حتى نفاذ الكميه. ولو وصلت لغايه هنا في الفيديو ما تنساش تشترك في القناه، تعمل لايك وتفعل زر الجرس عشان ما يفوتكش كل العروض الجديده. طب انا بقى عايز الجهاز ده بس عايز معاه كور اي 7، مفيش اي مشكله حضرتك تؤمر. الجهاز اللي معانا العرض الثالث هو جهاز اتش بي زد 240 تاور ورك ستيشن، عليه بروسيسور كور اي 7 من الجيل السابع رقمه 7700، 3.6 جيجا هرتز وماكس تيربو 4.2 جيجا هرتز، 4 كور و8 ثريد و8 ميجا كاش، عليه رامات 8 جيجا دي دي ار 4 وهارد اتش دي دي 500 جيجا ومدخل هاردات انفيمي وباور سبلاي فعلي 400 واط. والجهاز ده فقط وحصري لعملاء شركه اي اي ب 8250 جنيه بس حتى نفاذ الكميه. طب انا بقى يا عم ايمن عايز جيل اعلى وعايز حاجه احدث وعايز حاجه اعلى من كده كمان. قهوتك الجميله، هات لك كوبايه قهوه زي دي وركز معايا لان اللي جاي جديد. ونطلع بقى لجهاز اعلى وجهاز احدث. هو جهاز اتش بي زد 2 جي 4 تاور ورك ستيشن، عليه بروسيسور كور اي 5 من الجيل الثامن رقمه 8600، والدارج دايما او اللي بيفضل دايما في السوق هو رقمه 8500. محدش يجبرني بعد فتره ان هو عايز ال 8600، دي بتبقى ارزاق. ده رزق حضرتك النهارده ان الجهاز او البروسيسور المتوفر بيبقى موجود عليه البروسيسور ال 8600. هو كور اي 5 رقمه 8600 من الجيل الثامن، 3.1 جيجا هرتز وماكس تيربو بتاعه بيوصل لغايه 4.3 جيجا هرتز، بيبقى 6 كور و6 ثريد و9 ميجا كاش، عليه رامات 8 جيجا دي دي ار 4 وعليه هارد اتش دي دي 500 جيجا وعليه مدخلين هارد انفيمي التقنيه الاحدث في الهاردات، وكمان عليه الباور سبلاي 500 واط فعلي، ولكن ال 500 واط بتاع الزد 2 الجي 4 بيكون 580 بلس جولد، عشان بس الباورات بيبقى فيها بلاتينيوم وجولد، وبتبقى اعلى فئه فيهم اللي هي الجولد اللي موجوده على الزد 2 الجي 4. وزي ما متعودين نطلع على حاله الجهاز ونشوف المداخل والمخارج ونوصف حاله الاجهزه من جوه. طبعا دي حاله الاجهزه الزد 2 الجي 4، طبعا بتكون حاله ممتازه جدا. بيكون عندنا 4 ساتا هنا نقدر نوصل 4 هاردات، بخلاف الهاردين او المدخلين بتوع الهاردات الانفيمي. ادي مدخل اهو وصلنا الهارد فيه وبيتربط برده بمسمار هنا اهو، وادي المدخل الثاني بيكون تحت شويه بنوصل فيه الهارد بالطريقه دي وبرده بيتربط بمسمار. عندنا 4 ساتا نقدر نوصل 4 هاردات سواء اتش دي دي او اس اس دي، بجانب الهاردين الانفيمي او الام دوت 2. عندنا 4 سلوت رام نقدر نوصل 4 رامات، بيشيل رامات لغايه 64 جيجا رام. عندنا 2 بي سي اي اكسبريس نقدر نوصل فيهم كروت شاشه مفيش اي مشكله. طبعا الباور سبلاي بيكون جولد 80 بلس، وكمان بيكون فيه زي ما قلنا لحضراتكم بيكون فيه ال6 بن وال8 بن، يعني لو في كارت ار تي اكس عايزين نوصله على الجهاز مفيش اي مشكله، الباور هيستحمله معانا. مخارج الجهاز من قدام بيكون فيها 2 يو اس بي 3، طبعا بيكون فيه واحد منهم فاست تشارج والتاني لا، ومداخل السماعات. مخارج الجهاز من ورا بيكون فيها مدخل السماعات، وبيكون فيه 2 ديسبلاي بورت، وبيكون عندنا 6 يو اس بي، طبعا 4 يو اس بي 3 و2 يو اس بي 2 مدخل اللان. ده كده وصف الجهاز الزد 2 الجي 4. وزي ما حضراتكم شفتم الاجهزه بحاله الزيرو حضرتك اول واحد يستخدمها في مصر، والعرض ده هتكون الاجهزه اللي فيه بنفس الحاله بتاعت ال3 عروض اللي جايين، لان هم ال3 عروض اللي جايين والعرض ده على نفس الجهاز. وعشان الناس ما تتلخبطش لغايه هنا هنعيد المواصفات بتاعت العرض ده من تاني. هو جهاز اتش بي زد 2 جي 4 تاور ورك ستيشن، عليه بروسيسور كور اي 5 من الجيل الثامن رقمه 8600،
الجهاز عليه رامات 8 جيجا دي دي ار 4 وهارد اتش دي دي 500 جيجا ومدخلين هاردات انفيني وباور سبلاي فعلي 500 واط، وفقط وحصري لعملاء شركه اي اي الجهاز ده ب 8500 جنيه بس حتى نفاذ الكميه. طب انا بقى عايز الجهاز ده بس عايز البروسيسور الكور اي 7 بتاعه، وفرناه لحضرتك وهو العرض الخامس اللي معانا، هو جهاز اتش بي زد 2 جي 4 باور ورك ستيشن عليه بروسيسور كور اي 7 من الجيل الثامن رقمه 8700. البروسيسور ده بيكون 3.2 جيجا هرتز والماكس تيربو بتاعه خارق يا جماعه، بيوصل ل 4 و6 جيجا هرتز، بيكون 6 كور و12 ثريد و12 ميجا كاش، عليه رامات 8 جيجا دي دي ار 4 وهارد اتش دي دي 500 جيجا ومدخلين هاردات انفيمي وباور سبلاي 500 واط فعلي 500 واط. ومش بس كده، ده الباور زي ما شفنا حاله الجهاز داخليا وخارجيا الباور بيكون فيه 6 بن و8 بن. والجهاز ده فقط وحصري لعملاء شركه اي اي ب 12500 جنيه بس حتى نفاذ الكميه. والعرض السادس اللي معانا هو على نفس الجهاز اتش بي زد 2 جي 4 باور ورك ستيشن عليه بروسيسور اي 5 من الجيل التاسع رقمه 9500. البروسيسور ده بيكون التردد بتاعه 3 جيجا هرتز وماكس تيربو 4 و4، بيكون 6 كور و6 ثريد و9 ميجا كاش، وعليه رامات 8 جيجا دي دي ار 4 وهارد اتش دي دي 500 جيجا، وطبعا زي ما قلنا باور 500 واط ومدخلين هاردات انفيني. والجهاز ده فقط وحصري لعملاء شركه اي اي ب 9500 جنيه بس حتى نفاذ الكميه. ولو انت بتدور على الاي 7 الجيل التاسع موجود برده على نفس الجهاز، وهو ده العرض السابع معانا، هو اتش بي زد 2 جي 4 باور ورك ستيشن عليه بروسيسور كور اي 7 من الجيل التاسع رقمه 9700. البروسيسور ده بيكون 3 جيجا هرتز وماكس تيربو بيوصل ل 4 و7، ما شاء الله حاجه محترمه جدا جدا جدا، بيوصل ل 4 و7 جيجا هرتز. والمعالج ده بيكون 8 كور و8 ثريد و12 ميجا كاش، عليه رامات 8 جيجا دي دي ار 4 وهارد اتش دي دي 500 جيجا وباور سبلاي فعلي 500 واط فيه 6 بن و8 بن، وفي كمان مدخلين هاردات انفيني. والجهاز ده فقط وحصري لعملاء شركه اي اي ب 15000 جنيه حتى نفاذ الكميه. ولغايه هنا في الاجهزه اللي عرضناها من اول الجيل الرابع لغايه الجيل التاسع متاح تعديل الامكانيات حسب رغبه حضراتكم، مفيش اي مشكله. وكل الاجهزه اللي عندنا ضمانها 3 شهور استبدال من تاريخ الشراء، وحتى لو واجهتك مشكله بعد ما ضمانك يخلص احنا بنساعدك في حلها. ولكل اخواتنا وحبايبنا اللي بنتشرف ان احنا بنشحن لهم في كل المحافظات، حضرتك هتحول لنا 500 جنيه جديه شراء على الارقام الموجوده تحت على الشاشه دلوقتي، وبتدينا الاسم والعنوان ورقمين تليفون على الواتس، واحنا بنجهز الجهاز لحضرتك بالمواصفات والامكانيات اللي اتفقنا عليها بالحاله اللي اتفقنا عليها، وبنشحن الجهاز لحضرتك مع مندوب شركه الشحن، وعند الاستلام بتدفع الباقي ان شاء الله. ولكل اخواتنا وحبايبنا اللي عايزين ينورونا في الفرع، احنا عنواننا في القاهره الزيتون شارع ترعه الجبل امام مسجد الظواهري بجوار فتح الله جمله مره. وانتظروا مزيد من العروض اللي تليق بحضراتكم بامر الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. AI Store Computer Service.